المهم انا النهارده جبت لك بقى صوص الاندومي الكوري ماشي لوحده. خد كده، خد استكشف العلبه. ايه هتغني؟ ايه ده؟ انا اول مره. ده مفتوح من تحت. ده لونه، بص لونه يعني شكله شكله بيتكلم اهو. بس انت مش هتشربه لوحده بقى، يعني انت اكيد مش هشربه. بص بقى، انا جبت لك حاجه انقح دلوقتي. انا جبت لك باكيج ماشي من الازرق اللي هو البلو هيت. بس ده مش حياء، لازم ما هو عشان شطة. هو بقى عشان مش حياء ماشي، فانا جبت لك ده هصبه على ده وهرجه لك. هيبقى تاكس اللي هو البلو هيت بالصوص بتاع الاندومي الكوري عشان بقى تعرف اللي انت اكلت اندومي كوري كان جواه الصوص ده؟ اكلت احلف. لا بص، احنا فاميلي فريندلي النهارده، فاهمني؟ وبعدين لو انت يعني جعان قوي كده عادي، ما لسه هناكل دلوقتي. لا مش جعان خالص. بوليس شوليس فول